السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ مبروك عواشركم وباش ما تمنيتو ان شاء الله. شحال اليوم عمي اليوم في رمضان؟ اليوم 22. اليوم اخوتي 22، وراه كنت موصي عمي الحاج باش يجيب لي واحد les gamelles ديال الماكلة ديال الكليبات. المهم احنا راه جينا لعندو وغنوريكم les gamelles وغنوريكم حتى الكليبات عنده كيولاو. بقاو معانا، وكنعاود نقول لكم مبروك عواشركم باش ما تمنيتو ان شاء الله. وحنا غنوريوكم نايا ديال الحاج. ها الحاج هنايا، بلا ما تحرق المراحل توريهم يا عمي، خليتنا نوريهم كلشي مقاد. المهم بقاو معنا، انا نقلب الكاميرا وغنوريكم كلشي. المهم اخوتي، انا كتنبع علينا حيت مربوطه، شوفوا اللهم بارك. ها انتوما، ها شتا اخوتي. ودابا غنوريكم الدو كيفاش ولا، عطيونا الاراء ديالكم اخوتي. الدو الاخوان، ها هو، ها انتم الاخوان، تبارك الله، الودينات كي دايرين، تبارك الله، في صحة جيدة كما كتشوفوا. ها انتم الاخوان، راه حيت ما تيعرفنيش، شوفوا كيفاش كيخاف مني انايا، مع اول مرة غادي يشوفني دابا في هذا العمر هذا، كان كيشوفني باقي صغير. وعنده واحد الشرير الاخوان، واحد الشرير، واحد المشكله. اللي بغاها خوتي راه يتواصل معايا ولا يتواصل مع با الحاج، راه نخلي لكم النمرة ديالو. هذا خوتي راه الشر قبيح وتيتضارب، والدليل على ذلك راه غيبان لكم واحد الضريبة في وجهه، راه تيتضارب اخوتي بزاف وقبيح agressif لواحد الدرجة ما تتصورش الاخوان. هانتوما كما كتشوفوا، وهذا هو الدو الاخوان اللي خلى با الحاج، كما كتشوفوا راه تبارك الله تيتصنت وتيخدم. والام ديالو هي غنوريوها لكم عاوتاني هنا، راه حتى هي ولات agressive، كتشوفوا، اللهم بارك. هانتوما السنينات، هيا صافي مبقيتيش كتعرفيني، اللهم بارك. المهم كما كتشوفوا هانتوما الدو، غنقرب نوريوه لكم عن قرب، غنعيطوا عليه يجي لعندنا. اجي الدو، زيد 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 زيد. ها انتوما غنعطيوه شوية الامان باش ما يبقاش يخاف منا. كما كتشوفوا ها انتوما، اللهم بارك، الكحوليه في الصدر، les pattes، اللهم بارك الاخوان. راه la race عند با الحاج تطلع شي حاجة صداع الراس كما كتشوفوا، قلت لكم. ومازال ان شاء الله هاد الكليب اخوتي غيكبر، وغادي نفكركم وغادي نجيبو لكم ان شاء الله، وغادي نديروا ليه شي فيديو يكون واعر. راه ولد كايزر ديال بوشعيب ديال ليساسو. وها القبيح الاخر اللي قلت لكم اخوتي، راه اللي بغاة راه يدخل عند عمي ولا يدخل عندي انا، راه يتفاهم معاه. راه الكلب قبيح الاخوان، اللي كيقلب على القباحه هذا راه ماشي قبيح، هذا راه الشر اخوتي. واللي بغى شي حاجة الله يدير الخير الاخوان. المهم اخوتي انتم كما كتشوفوا البياسات، كما كتشوفوا شي حاجة top. ونوريكم اخوتي حتى الطاوات اللي خدينا ديال الماكلة. ها انتم اخوتي الطاوات، راه جيت على قبلهم انايا باش ناخذهم عند با الحاج. ها انتم كما كتشوفوا طاوات شي حاجة في المستوى الاخوان، شي حاجة ناضيه وصحاح. داكشي علاش عجبوني، راه خديت منهم انا جوج. ها انتم اخوتي خديت هادي وخديت هادي، حيت عندي غير وحده، جوج وحده. non non، شو اخوتي هذا راه ما تيرصاش اخوتي، هذا قبيح بزاف. المهم هادو كما كتشوفوا راه هما هادو في الماكلة، يعني العبار وكل شيء. وسمحوا لينا على ال dérangement، راه الكلاب تينبحوا ما تيخليوش الصوت يتسمع. المهم اخوان ها انتم كما كتشوفوا، هذا راه اللي بغاة اخوتي راه غيتواصل مع با الحاج، راه يدير معاه ثمن زوين، هرس دك دك، ما كاينش المشكل اخوتي، لانه راه قبيح وكيتضارب ليه مع الدو، وهذا هو السبب علاش عمي بغى يحيدو، لانه هو قبيح بزاف. واللي بغاة راه يتواصل معنا، راه نخلي لكم النمرة ديال با الحاج على الفيديو. واللي بغى شي حاجة راه الله يدير الخير. انا خوتي قسما بالله راني جاي عنده غير على قبل هاد les gamelles هادو، هما اللي كان خدا ليا هو الله يكثر خيره، وجيت باش ناخذهم من عنده. وقلت علاش لا ما نصورش لكم الكليبات كيفاش ولاو. والمهم كما كتشوفوا راه الجمال هو هذا اخوتي، راه الكحوليه في الرجلين في الراس، يعني الكليب راه يلا عندهم دابا شحال با الحاج؟ 5 شهور ياك؟ يلا اخوتي قفلوا 5 شهور كما كتشوفوا، 5 شهور ها انتم كما كتشوفوا شي حاجة نضا والوسخ و la graisse. اللي باغي la graisse والكحوليه اخوتي ها هي، وراه مازال تيطلعوا الكحوليه في الصدر. ها هو با الحاج يعيط عليه. اجي هضر. والام ديالهم راها قلبات معنا الكماره حيت كاينه في la cage لداخل كما كتشوفوا. والمهم اخوتي، ها انتم الحوليه، ها الحوليه اخوتي، شفتوها؟ حتى الاخر راه كحل من صدرو. وري لينا با الحاج حتى الاخر داك القبيح. ها انتم اخوتي، ها انتم تا هو خو راه الكحوليه في الرجلين، ها الرجلين من التحت ما طالعه فيهم الكحوليه، وفي الصدر وفي الكماره. ها انتم شي الدو راه شدوا هذا ما تيرصاش اخوتي، هذا راه قبيح. اللي باغي القباحه وباغي الشراسه راه هو هذا الكلب اخوتي ديال القباحه وديال الشراسه. والمهم اخوتي ما نطولوش عليكم في هذا الفيديو، يجيكم طويل بزاف. المهم خليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وعاونونا ب les likes و les partages ديالكم. واللي عنده شي سؤال اخوتي يتواصل معنا يعطينا السؤال ديالو. من الاسئلة ديالكم اخوتي رانا انسبيراو باش نديروا لكم فيديوهات في المستوى، وحفزونا الاخوان باش نعطيوكم ما احسن ان شاء الله. المهم bye عليكم، وإلا ما درتش شي فيديو من وراء العيد، عيدكم مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله بطول العمر، والله يعاونكم وبسلامه عليكم.